مساء الخير عليكم. النهارده حلقة خفيفة وظريفة، ما فيهاش تعقيد، ما فيهاش تركيب كتير ولا شغل كده. الموضوع بسيط جدا. هنتكلم النهارده على اللمبات او البالبس، ان انت ازاي تخليها سمارت، ازاي تتحكم فيها عن طريق اي فويس كوماند لايك اليكسا او جوجل اسيستنت. عندك طريقتين. لو عندك مثلا كذا لمبة اكتر من 4 5، فانت ممكن تغير السويتش نفسه، وده هوريهولكم في فيديو ان شاء الله المرة الجاية. لكن انا بتكلم النهارده لو عندك لمبة واحدة بس او لمبتين بالكتير، فانت بدل ما تغير السويتش كله، الموضوع ابسط من كده، غير اللمبة. تخيلين النهارده في لمبة هي فيها واي فاي وي كان كنترول عن طريق الموبايل. تغير الكالرز بتاعتها، عندك unlimited او يعني millions of colors ممكن تختار منهم، زائد ان انت you can dim it، تقلل الاضاءة 50%، تخليها خافتة او ترجعها زي ما كانت. فالنهارده جايب لكم البرودكت ده 4 لمبات، ده حوالي $35 من على امازون. I love this brand، انا جربتها قبل كده. اللمبات دي واي فاي، بتشتغل من على الاب، you can control it over the app بالvoice control. It's energy saving, dimmable، فيها timer function، يعني you can set it تشتغل مثلا الساعة whatever بالليل، وبعد كده تطفي الصبح اوتوماتيك لو انت هتحطها مثلا اوت دور او في البوش لايت او كده. تعالوا نفتح البوكس ونشوف ايه اللي جوه. احنا معانا زي ما انتم شايفين كده 4 لمبات، ومعانا المانيوال ده تحتاجه عشان تعرف اسم الابلكيشن. يوجوالي بعد ما تنزل الابلكيشن وتبتدي تشتغل على اللمبات بتاعتك، بتحتاج تعمل لها مع اليكسا تنزل سكيل معينه وتقدر تكنترول بالفويس كوماند. تعالوا كده نشوف نركب اللمبات ونعمل لها سيت. اوكي، اول حاجه هنسكان الباركود عشان ننزل الاب. فبنيجي كده ونعمل سكان open in Safari، وبعدين داونلود الاب get، بعدين هيداونلود. عملنا داونلود، هنفتح الاب. هيحتاج ان انت يبقى عندك اكونت ريجستر، او لو عندك existing account. انا هعمل login، بعدين اقول له allow. اوكي، allow using app add device. This is how you add device. Got it. agree to the privacy. and دلوقتي هنقول له add device lighting، ونخش على lighting Wi-Fi. بعد كده هنقول له it's 2G next، it has to work on 2.4 GHz الوايرلس بتاعك، متشتغلش على 5G. هتقول له it's زي ما انتم شايفين كده هي بتبلينك فاست. هقول له yes blinking fast. هتديها ثواني، هتعمل configuring وهتشتغل معاك تمام. بعد كده زي ما انتم شايفين هي دلوقتي solid. طيب اديها الاسم اللي انت عايزه. انا سميتها الرايت كاونتر. هقول له ان دي في الكيتشن وهقول له done. بعد كده ده منظر الابلكيشن. اوكي، دوس هنا it's on، it's sorry off and now on. ده الوايت مود. color mode، لو عايز تغير الكالرز you have a lot of colors، تقدر تغير زي ما انت عايز. هوريكم شكلها وانا بغير دلوقتي. بعدين لو عايز ترجع تاني وايت بتدوس هنا. بعد كده في حاجة اسمها سي مود، لو انت في ميتينج، لو انت reading، rainbows whatever. هي تقدر تغير كل شوية. وبعد كده السكادول، لو عايز تحطها على سكادول to turn on and off. نرجع للوايت مود. هفرجكم دلوقتي هي عاملة ازاي، وهوصلها بأليكسا، وتعالوا نشوف الأخبار. اوكي، بص كده معايا on off color. بعد كده ممكن نعمل
سين ممكن نروح على الثانية the left one نغير color blue right نغير color نها blue. اوكي بعد ما عملنا سيت اب مع أليكسا تعالوا نشوف تقدر تساعدنا في ايه. Alexa, turn off the counter lights. Okay. Alexa, turn on the counter lights. Okay. Alexa, make the counter lights blue. Okay. Alexa, make the counter lights red. Okay. Alexa, make the counter lights white. Okay. Alexa, dim the counter lights to 30%. Okay. Alexa, thank you. You bet. زي ما شفتوا كده الموضوع سهل وبسيط، لمبتين نغيرهم الدنيا بتختلف تماما، ظريفة بالذات بالليل الإضاءة بتبقى خفيفة كده ولذيذة. لو عجبك الفيديو عجبتك الفكرة تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب، وتدوس على الجرس عشان يجيلك الفيديو الجاي. المرة الجاية في فيديو قنبلة هيعجبك أوي.